عاملين ايه؟ ازيكم؟ وحشتوني قوي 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 قوي. بحبكم. طبعا بقى انا قايمه ايه يعني دلوقتي. انا بعمل ايه؟ بحضر الفطار. ماشي، انا عملت كده طبعا ايه السلطه. انا بجهز السلطه طبعا ايه بدري بدري. يعني هو دلوقتي مش بدري يعني بمعنى بدري. ماشي. انا بس اظبط بس التليفون عشان بيقع. ماشي. عامله ايه النهارده؟ عملت المكرونه سلقتها. عملت الصلصه بتاعتها. ماشي. انا لسه المكرونه عايزه بس ايه اوريها لكم اهي. بصوا عملت بقى ايه المكرونه البسيطه ما شاء الله. عشان بس كده على جنب. ماشي. وعملت الصلصه بتاعتها. عملت السلطه. وهعمل بقى ايه دلوقتي البانيه عشان ما عادش في وقت. ماشي. ثواني كده. احضر بقى ايه البانيه، عايزه اغسله. ماشي كده. بس ايه تشوفوا كده معايا. كده فاضل بس ايه تلت ساعه الفطار. فانا ايه بقى عايزه بغسل بقى البانيه بحبه دقيق كده ايه اظبطه. ماشي. عايزه بس ايه احط الطاسه على النار اهو كده. انا معايا كيلو من البانيه. ماشي اهو. معايا كيلو من البانيه بغسله كده ايه بالدقيق. لازم يتغسل بالدقيق كده عشان ايه ما تبقاش فيه اي ريحه زفاره. ماشي. نحط الطاسه بس ايه على النار يا جماعه اهو كده. ماشي اهو. هذا ايه بغسل كده البانيه حلو. خلاص كده. ماشي. خلاص كده غسلت اهو البانيه معايا. ماشي اهو. اهو البانيه. هعمل ايه بقى؟ عايزه اجيب الفيجيتار. عايزه اجيب الفيجيتار. ايه يا اسيل انت بتقولي ايه؟ بتقولي ايه؟ ماشي اهو كده. عشان ايه شوفوني عايزه اجيب بس طبق اهو. طبق احط بقى ايه الفيجيتار. هات الفيجيتار اللي واقع دي يا اسيل. بصوا بقى هنا ايه عماله بسرع عشان ايه عشان الوقت اهو كده. بفضي كده كتير من الفيجيتار اهو. بحط له ايه بقسماط. بزود عليه ايه البقسماط دوت كده على الفيجيتار. ماشي. هقلبه كده ايه مع بعضيه. ماشي. معايا بقى ايه معايا بيض. بصوا اهو كده. عايزه ايه يا بودي؟ ثواني. ماشي. هعمل البيضه التانيه اهو كده. ماشي. هجيب بقى ايه شوكه. بحبه بقى ايه فلفل اسمر. ماشي. حطيت كده فلفل اسمر. ماشي. عايزه احط بس الزيت اهو. وطي بس النار شويه. وطيت النار بس ايه شويه مع بال ايه اهو كده اهو. بصوا انا بقلب كده البيض اهو. ومعايا البقسماط. هجيب بقى ايه البانيه بتاعي كده في قلب البيض. ماشي اهو كده. ماشي. هقعد بقى ايه اعمله كده عشان احطه بقى ايه يتقلى. ماشي.
بصوا بصوا انا حطيت ايه الفيجيتار على البقسماط عشان تبقوا ايه عارفين. هجيب بقى كده واروح جايه ايه عاملاه كده في قلب البقسماط اهو. يعني هو ايه بصوا تغيير شويه اهو كده بصوا أهو. ماشي دي الثانيه اهو كده. يلا روح يلا يلا طب روح روح. هجيب بقى الثانيه كده اهو. ماشي خلاص كده. اجيب بقى ايه كمان واحدتين كده احطهم ايه في البيض. بص هو الفيجيتار مع الفيجيتار مع البقسماط هيزود لك الكميه. يعني ايه مش هنكفي واحنا ايه فيجيتار لوحده فايه هو بيضاعف لك الكميه. ماشي هعمل بقى ايه كمان تاني. عايزه اجيب بس ايه عايزه اجيب الصلصه عشان احطها بس ايه على الطماطم عشان بتحبوا ايه المكرونه بتبقى حمرا خالص كده بتحبوها بصراحه. ماشي اهو كده. ماشي اغسل بس ايدي. اجيب بقى ايه طبق عشان ايه احط فيه حبه صلصه. بصوا بقى الصلصه دي جميله جميله بصراحه. بصوا بس وقعت مني. يلا بقى بسم الله الحمد لله. بصوا اهو كده اهو. بحبها قوي في مع الطماطم. بتدي بقى ايه كميه بتخلي الصلصه كده ايه حمرا خالص وبتبقى حلوه بصراحه. بصوا لا قلبتها اهو. بصوا شكلها. بصوا هحطها بقى ايه هعلي عليها شويه كده. ماشي عايزه اقلب بقى ايه البانيه اهو. ماشي كده هشيل الصلصه. اجيب طبق. عاوزه بس ايه اطلع كده صوص الفيجيتار قصدي البانيه. احط بس واحده ثانيه اهي كده عشان ما عادش في وقت. الوقت ايه الوقت بيجري. جاهز بقى ايه واحده كمان كده. يلا كده ايه بسرعه. اخد الكبيره دي بص كده. اهو كده خلاص. يعني كويس ان انتوا بصراحه بتشاركوني في
بحب اشارككم كده ايه في الفطار واحنا مع بعض كده. بس واحده كده صغيره اهي كده دي. طلعت كده ايه اول واحده بقى ايه عايزه احط كده كمان واحده اهو. ونشوف غيره بقى نحط كمان كام واحده كده في البيض اهو. عايزه احضر العصير بس ايه بعد اخلص بس دول كده واحضر العصير معاكم ماشي. شكله جميل ازاي حاجه حلوه خالص. احط يلا غيره بقى يلا. عايزه احط بقى ايه شطه وملح، حبه شطه وحبه ملح للصلصه بتاعت المكرونه اهو. اهو كده من الشطه اهي الشطه، بس الشطه دي بقى ايه حاميه قوي، اي حاجه كده بسيطه بتخلي الاكل بقى ايه حامي قوي. صراحه انا والعيال بنحب الحاجه حاميه قوي. يعني بصوا اي اكل طبيخ مكرونه اي حاجه بنحبها بصراحه حاميه قوي. يعني ما بنحبوش الاكل بارد كده، لا حلو كده وحامي كده عشان الواحد ايه بيعرف لما يكون اكل حامي كده بعرف اكل كده واخد ودي كده في الاكل. لكن لما تكون بصراحه الاكل مش حامي ولا حاجه ما نعرفش اكل، بحس ملوش طعم بصراحه. في ناس ما بتحبش الحاجه حاميه بس انا عن نفسي بصراحه بحبها مولعه، اي حاجه كده بحبها مولعه. بصوا يلا كده مع بعض اهو. بصوا عايزه احط بقى ايه كيس الفيجيتار التاني. خلصوا الكيسين خلصوا مع البقسماط اللي انا حاطاه بصراحه. يلا حطهم بالمره يلا اهو بالمره اهو. بقعد اقلب كده فيها ماشي ياخدوا ايه من البيض اهو اهو. يلا كله مع بعضيه كده شغال. حبه زيت بس. اي زي معلقه ماشي. خدي اسيل معلقه يلا ماشي. بصوا يا جمال الصلصه بقى ايه، بصوا عامله ازاي شكلها حلو قوي وحمرا خالص. بصوا لونها بصراحه بصوا اهي حمرا خالص. بصوا انا بحب الحاجه كده ايه الصلصه بتاعت الطماطم
بحبها حمرا زي الدم كده. بصوا بحبها قوي كده بصراحه. فاضل قد ايه يا عيال على الاذان؟ فاضل قد ايه؟ 10 دقايق. ده خلاص قربنا، خلاص هيتم. خلاص انا قربت اخلص، على العموم قربت اخلص. خلاص المدفع قرب يضرب، الاذان قصدي قرب يبدا. المدفع ده كان زمان يعني، الله يرحم ايامه. اهو يا سلام، لما اشوف اللي في الطاسه ايه الدنيا. بصوا اهو. سلام سلام على الحلاوه. ماما مرق هنحط غيره كده اهو. عايزه بقى اعمل الباقيين دول ماشي كده. عشان اغسل ايدي مكان الفيجيتار ده. ايه خلاص كده ايه خلصتهم كده، هشوف بس الفطار. مش عماله اسرع كده لما الواحد ايده وجعته. كده كده خلاص كده خلصت. هغسل بس ايدي بقى عشان ايه الفيجيتار. حاجه دوخه والله. 4 اللي هي قبل الفطار، قبل الفطار دي دوخه بصراحه. عايزه اوطي بس على التسبيكه كده بتاعت المكرونه، بوطي النار كده عشان حاسه ايه الدنيا كده ايه اهو. ماشي بصوا يا سلام. بصوا شكل البانيه بصراحه يفتح النفس. حلو بصراحه، شكله حلو. بس بقى ايه واحده ثانيه كده حلوه اهو.
عايزه احط البتاع العصير. طب اديني بقى كوباية بقى. كوبايه ايه؟ كوبايه ايه؟ مانجا. طب ثواني بس ايه، اعمل الحاجه دي كده. هاخد واحدة. ثواني يا ابني. هات واحدة يا ماما. فاضل قد ايه؟ خلاص قربنا ربع ساعه. انا خلصت كده يعتبر. عايزه احط ملح على السلطه. ايه يا هند؟ عايزه السلطه كوبايه. ماشي. انا صبيته العصير خلاص. عايزه ايه؟ تودي السلطه. ماشي. استنى اقلبها بس كده. اقلبها. يلا كده حط بقى ايه على الطبليه كده. يلا. بصوا بقى انا خلاص، انا اخر واحده خلاص اهي معايا. يعتبر انا كده ايه الحمد لله خلصت. خلاص كده انا ايه خلصت. بصوا بقى ايه الحلاوه والجمال. سلام. عند أسوان لسه مسكة بالظبط. عايزاكي تتجوزي يا روان، بس ولعي النور بس. عايزاكي ربنا يكرمك كده والله. ربنا يكرمك يا رب. ربنا يكرمك كده ويسهلك الحال يا رب. بدعيلك في الايام المفترجه دي ربنا يكرمك يا رب. احلى دعوه من الام لبنتها. ربنا يكرمك يعني. في اكتر من كده؟ انا بص انا خلصت البانيه. كله اهو. هعمل ايه بقى؟ هحط الصلصه للمكرونه. عايزه ايه يا هنا؟ بس لا ما تكفيش. عايزه بس الناس كده عليها. هجيب ايه؟ هعمل ايه انا؟ ايه انا؟ انتوا عاملين تضايقوني ليه؟ مش عارفه. خلاص انا خلصت اهو. بصوا بقى بصوا بحط بقى ايه صلصه. ها يا لهوي سخنه مولعه. خلاص كده الأذان بيدن اهو. خلي بالكوا. ها بسم الله الرحمن الرحيم. نجيب الهرم. طب نجيب له المقطم. انت مش شربيه لا انت حاولي حته كتيره بس يا شاهد. في ناس بتتكلم من كل حته تشتمي بس يا زفته يا هنا. يلا عشان نحط الاكل. يلا خلاص كده المكرونه بقت جاهزه اهي.
يا بنت النار ضعيفة ليه كده؟ يا بيت ها؟ مصر بتمثل علينا. يلا بقى خد الشوك، خد يلا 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 يا حبايبي بقى خلصوا. انا ما اعرفش والله العظيم معطلين نفسكم ليه كده. كام واحدة؟ عايزين كام واحدة؟ بص 1 2 3 4 5 6 7 8 يلا بالسلامة بالسلامة. سلام يا حبيبي. ولا لسه؟ تعملوني سلام يلا بينا يلا ماشي. اشيل بس كم واحدة لاختك، اشيل كم واحدة لاختك بس كده ماشي. بس كده نخلي عليها. يلا هنا عارفة تشيلي؟ عارفة تشيليهم ولا لا؟ يلا هنا روحي ودي يا حبيبتي. يلا اقول لكم باي باي وروحوا نفطر، وفطار كده بالهنا والشفا على قلبكم يا رب. مع الف سلامة.